برحمتك يا عزيز يا غفار. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا والدة أمير المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا.